تقدم أهمية المقدس. فيا إخواني وزملائي، هذا المسجد الأقصى وأرضه المقدسة تناديكم بأرفع صوتها بل بأجهل صوتها فيقول: أين العلماء الغيورون؟ أين حارس الحرم المقدس؟ أين متبعو صلاح الدين الذين جاهدوا مجاهدة عظيمة، الذين ضحوا أنفسهم الغالية، الذين يتبوا أولادهم وأرملوا نساءهم، الذين ثبتوا ولم يتزلزلوا، الذين تحرروا عن المادية وزخارفها وخداعها ولم يتأثروا ببريقها وزينتها، الذين ولدوا لمقصد عظيم وهدف نبيل وهو إعلاء كلمة الله شرقا وغربا وأقصى العالم إلى أقصاه. فتعلموا وعلموا أولادكم أن فلسطين محتلة، وأن مسجد الأقصى أسير، وأن الكيان الصهيوني عدو، وأن المقاومة شرف، وأنه لا توجد دولة اسمها إسرائيل. اطمئني يا فلسطين فالقدس باقية، فقد وعدها ربي وعدا مفعولا. وسلام إليك يا قدس الأقداس، يا قدس يا حسناء طال فراقنا وتلاعبت بقلوبنا الأشجان. من أين نأتي والحواجز بيننا؟ ضعف وفرقة أمة وهوان، ضعف وفرقة أمة وهوان. فنتقدم إلى مشارك آخر، حفظ حسان ورفقاؤه ليتفضلوا أمامكم ويلقي عليكم أنشودا.